انا بغيت غير نعرف انا هاد البلاد واش عندها شي استقلال، واش عندها شي سيادة على نفسها؟ هاد البلاد شكون راه يحكم فيها؟ واش النظام المغربي ولا راه يتحكم فيها الامم المتحدة ولا الاتحاد الاوروبي؟ انا مانيش فاهم كاع. غير اللي تحفالو يجي يدير هنا منظمة غير حكومية دولية، ها للسلم، ها للهجرة بالمغرب، ها المنظمة ديال حقوق الانسان، ها المنظمة ديال النسوية، ها ويجي يدير هنا ما بغا. الناس كتقاتل على ولادها وعلى شعبها، وهادو يتقاتلوا على المهاجرين. باغيين غير يجريو علينا من هنايا، باغيين يخلطونا، باغيين يجريو علينا من هنايا. كل واحد خدام على ولادو وهادو خدامين على ولاد الناس. بغيت غير نعرف واش عندنا حنايا، واش دولة ولا زريبة ولا ما، واش نكونوا حنايا؟ شوف كيفاش باغيين يدمجوا المهاجرين وباغيين يخدموهم ويدمجوهم في الخدمات الطبية. حنا تمشي تجيب عقد الازدياد يندموك على الزد في هذه البلاد هذه، ويركلوك كي لهيا ويقول لك المغاربة ما يبغيوش يخدموا، والمغاربة ما فنيانه، والمغاربة كيمشيو للمخدرات. شوفوا ولاد القحاب فين ولينا مع هاد ولاد القحاب هادو. اللهم انصرنا على القوم الظالمين ان شاء الله. عاش المغرب ولا عاش من خانه.